شباب البومب 11 الحلقة 27 الهايكنج. اقترح ياسر محمد الدوسري على أصدقائه خلال الحلقة 27 من مسلسل شباب البومب 11 أن يذهبون إلى رحلة الهايكنج، وهو عنوان حلقة اليوم، لكنهم لم يعلمون أنه مقلب تعود تفاصيله إلى الموسم الماضي مقابل 150 ريال. وافق كل من عامر فيصل العيسى وشكش ومهند الجميلي وكفتة سليمان المقيتب وعزوز عبد العزيز برناوي على اقتراح رحلة الهايكنج مع ياسر محمد الدوسري. وشهدت أحداث الحلقة مواقف كوميدية بين الأصدقاء في الرحلة، وإعادة بعض المشاهد من الموسم الماضي وربط الموسمين ببعضهما، والتي تفاعل معها الجمهور بشكل كبير. وقال أحد المتابعين: أحلى شيء فيها لقطة البيئة، وكلنا استغربنا من كفتة كيف جاب 150. وأشاد البعض بفكرة حلقة اليوم من شباب البومب 11 روعة هذه اللافتة للتعريف برياضة الهايكنج، وبقالب محبب للشباب، فهي لا تحتاج إلى تجهيزات كثيرة أو تحضيرات معقدة ولا حتى لياقة بدنية عالية، ويمكن للجميع ممارستها اعتمادا على قدميه فقط، حيث تعطينا النشاط البدني وكذلك خدمة المجتمع. أبدعتوا يا شباب، وبكل حلقة لكم بصمة مؤثرة ومفيدة للمجتمع. وعن فكرة ربط الحلقة 27 من الموسم 11 من شباب البومب بالموسم السابق، علق المتابعين: حلقة جميلة جدا، واللي عجبني فيها ربط الأحداث الموسم الماضي بهذا الموسم، وهذه فكرة جديدة أول مرة تسوونها بالمسلسل، أشكركم عليها. وتوالت التعليقات: إبداع، ما توقعت كيف كملتوا حلقة زمان واليوم، صدق إبداع، أهنيكم، كانت الحلقة تستاهل الأوسكار، إلا البنات ما ينسوا حاجة، لو كان ولد كان نسي ومشي، تحية لك.